يا ترى النيت دي بقى هتشيل مين فيهم؟ قال لا ده شيلتهم الاتنين. ماشي دول بقى في نص السموك، بس لازم اشيلهم. يلا تعالى انتوا بقى الاتنين على السريع كده، ايوه كده. كنت بفايت مع تلات عيال ورا كده، صراحة جننوني. مش عارف راحوا فين، ركبوا عربية ومشوا. ايه ده، لحظة كده، الظاهر هم دول. بس ايه الركنة الغشيمة دي؟ ماشي، حلو حلو جدا، حلو جدا. طب تعالى بقى كده نخش قدام علشان نشوف نتعامل معاهم صح. هو كان واقف هنا كده لحظة، هيل على ما يطلع اهو طلع. ماشي، خد بقى تعالى كده. هو كده كده اصلا انا حاسه ايه، ملوش فيها جامد يعني. كده كده انت وصاحبك يعني لازم تتروقوا. بص التاني، بص بص راح له في الاوبن عادي كده في كل بساطة، يعني ازاي مش عارف. ماشي. طب ما بقول لك ايه، بلاش انزل لك وسموك كمان. طب لا لا كده لا بقى لازم انزل، لا على كده لازم انزل، يلا بينا. ماشي تعالى بقى كده، هو اكيد واقف هنا عند السموك ده، تمام حلو جدا. تعالى بقى اقول لك على حاجه بس كده، يلا بينا اللي بعده بسرعه. مش عارف ليه دايما في كل مكان في اللعبه لما باجي اقرر ان انا امشي، بلاقي الناس كلها تبدا ان هي تيجي المكان اللي انا قاعد فيه. يعني مثلا انا قبل ما امشي لقيت الواد ده وناس تانية جت وحصل فايتات وكده. ماشي حلو الواد ده، المهم انه خدها على الهادي. تعالى انت كمان خدها زيه بالظبط، زيه كده بسرعه. يلا نوك فينش بقى، يلا ها فينش، خليك سهل كده. طيب ماشي فلت انت، تمام. فلت حلو جدا. المهم ان اكيد رايح لصاحبه. ماشي تعالى وراك وراك كده كده يعني عادي، انت وصاحبك مفيش ادنى مشكله. ماشي ماشي حلو حلو جدا. انا صاحبه اهو، شفت ناخد هنا بقى، تعالى كده كده. ماشي عادي جدا، ولا يهم حضرتك يا فندم، ولا يهم حضرتك. ماشي يلا بينا اللي بعده. تمام بص كده، انا اتاكدت من ثواني كده من صحه الاستنتاج اللي انا لسه مستنتجه ده. فعلا انا قبل ما امشي من اي مكان بلاقي الناس كلها تتجمع فيه. فالمهم لقيت دول فقلت اوجب معاهم. تعالى كده نشوف هنوجب معاهم ازاي. هتوجب معاهم خلال 3 ثواني بالظبط زي كده، فاهم؟ بس صراحه دي ضحكتني فحبيت اوريها لك، يعني صراحه مضحكه بامانه. فتعالى كده بقى ايه يعني نكمل الواجب بتاعهم. وماشي يلا بينا على طول اللي بعده. اما بقى بالنسبه لهنا صراحه مش عارف اقول لك ايه. يعني الواد ده انا هنا بفايت معاه بقالي مثلا بتاع قول نص ساعه او ساعه، وحصل فايت طويل جدا وضرب نار بقى وخد وهات ومش عارف الكلام اللي ملوش صنف اللازم ده، فانا قصيته. ولكن صراحه في اخر الفايت خدعته وعرفت ان انا اهرب من قدامه واجي له هنا كده. هو طبعا المسكين اكيد لسه مفكر ان انا قدامه، بس تعالى كده نشوف هنا كده. بص هو واقف عند الصخره دي كده، ده باصص لي. يخرب بيتك على اي حال. ماشي تعالى نروح له كده. ده الواد ده انا شايل منه خالص، انا عايز اموته. يعني لو هموته مثلا بقنبله نوويه صراحه يعني. بس يعني بما ان القنبله مش متوفره فهشيله بوكسات. يعني هو ده اعلى نوع اهانه موجود في اللعبه حاليا يعني. تمام. هو واقف هنا كده، انا مش عارف يعني أنت مش مكسوف من نفسك يعني بعد الفايت ده كله تموت؟ ماشي. مين ده كمان؟ ايه الحاجات اللي بتطير دي؟ خد ياض تعال. ايه الحاجات ده يا جدعان؟ انا يعني انا بابجي بقت غير زمان خالص. يلا مفيش مشكله تمام. اهم حاجه انه بس في داهيه واللي بعده. هنا بقى يا صاحبي في اخر الجيم، طبعا انت عارف لحظات اخر الجيم دي بقى بتكون لحظات مضغوطه ولازم تكون مركز ومش عارف ايه واجواء الامتحانات دي. ايه ده، هو مين ده كمان؟ دول سكواد كامل، يا نهار ازرق. طب ده انا اتعامل معاهم ازاي دي بقى؟ طب اضرب وخلاص. هضرب وخلاص، يلا دي واحد نوك. حلو جدا. طب كده ايه، في اتنين. صراحه انا حاسس ان انا غلطت بان انا ضربت عليه هنا كده. طب اعمل ايه بقى؟ التاني رايح يعمل ريفايف، ماشي مفيش مشكله. طيب اروح؟ لا احنا لازم نروح. يلا يلا بينا يلا بينا. نروح عندهم كده، ده بيرموا سموك وكده وخلاص يعني هتعملوها حفلة. ماشي مفيش مشكلة. مين ده كمان؟ في واحد طالع، بص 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 ده بص. ادي التاني، حلو جدا. فنش بقى يا عم. ده مين ده؟ ده في واحد تاني كمان واقع نوك. يعني كده ايه، مش المفروض كلهم كانوا يموتوا؟ طب ماشي ماشي ماشي، طالما هما لسه عايشين هروح برضو. مش بعد كل ده مثلا هقف كده ورا واقول لهم خلاص مش رايح؟ لا لازم اروح. ماشي. خدوا بقى مولوتوف كده عشان توحوحوا. ماشي. ندات بقى طالما كده كده المولوتوف ما وصلش. ماشي يبقى خد نيد بقى، كمل بالنيد يلا. ندات على الهادي كده. ماشي. النيد شال الاتنين مع بعض، ماشي حلو جدا. ادي التالت. طبعا طالع بيمشي ازاي، انا بتعصب من اللحظات دي، ولكن يلا افنش دول بقى. تعالوا نروح على التاني ده. هو راح فين؟ هو لابس بدلة العشب اكيد، فهيكون صعب ان انا اكتشفه.
ولكن ان شاء الله خير يعني. طب ايه، انا بكره كده. ننتظر لحظات ولا ايه؟ انا شايف انها مش مستاهله، صح؟ بص، هو فعلا أنا شايفها كده، انا كمان شايفها مش مستاهله. طب ماشي، يبقى هو مش موجود هنا، اكيد عند البيت ده. ماشي. على الهادي، ايوه فعلا صوت رجلي، تمام حلو جدا. تمام. اهو. يعني انت هنا كده مثلا انت اخد كفر يعني. ممتاز. اخر حاجه في الفيديو كله والجيم كذلك، ماشي. دول اخر اتنين. هم واقفين ورا السور ده، فاهم انت؟ يعني في واحد جوه البيت وواحد ورا السور. طب ده انا ممكن اديله نيد مثلا كده. بس صراحه انا خايف جدا في اللحظات دي. هو اخد كفر. النيد ما عملوش حاجه. طب ايه التاني راح فين؟ التاني هنا كده. وده مشى، ده جاي. طب حلو، تعالى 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 اقول لك على حاجه، بس تعالى تعالى. بص ده كمان، بص ده كمان، بص. انا بكره كده. ماشي حلو، ادي الاول نوك. فينش بقى يا عم، يا عم فينش بقى. طيب. فينش او لا بقى، انا المفروض اخد كفر بس التاني طلع اهو. ممتاز. ماشي. حلو جدا، ده بيعرف يقيم، بس ايه متافه برضه شبهه كده بالظبط. نيجي هنا كده عشان هنا طبعا الكفر افضل وكده. ها. هتطلع. اعتقد هيطلع فعلا. اخد طليتين. حلو جدا. ايه يا اسطى، خلاص يا اسطى، ده جيم يا اسطى، فيه إيه؟ يا اسطى ده جيم فيه ايه؟ خليك سهل كده، ايوه كده، هو ده الكلام. ماشي حلو ان احنا وصلنا مع بعض لحد اخر الحلقه. فلو انت لسه بتتفرج عليا، احب اقول لك شكرا، واشترك عشان يوصلك كل جديد.